اليوم عندي ليكم شهيوه اسيوية سريعة بنينه ومغايره على المعتاد. باش نوجدوها غنحتاجو 125 غرام ديال الروز مسلوق، زيت نباتيه، جوج ديال الحبات ديال الجزر مقطعين مربعات، نص حبه ديال البورو مقطعه، 100 غرام ديال الجلبانه مسلوقة نص سلقه، 250 غرام ديال القمرون، صلصه المحار، عسل، صلصه الصوجه، 4 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين، خل ابيض، بنه الطياب ضامتي ربيع، ضامتي حوت، زوج ديال البيضات، جوج معالق كبار ديال ال ciboulette مقطعه، زوج ديال المعالق ديال الزنجلان ابيض. ندوزو للتحضير. في مقلة نديرو زيت المائدة، البورو، جوج ديال الفصوص ديال الثومه محكوكين ونحتفظوا بالباقي. نزيدو خيزو مقطع، نزيدو الجلبانه، ونفرتو ضامتي حوت، نفرتو بنة الطياب ضامتي ربيع، نشحرو كلشي ونحيدوهم على جنب. نديرو البيض نطيبوه مزيان حتى كينشف ونزيدو عليه الخضرة. دابا نزيدو الروز، صوص صوجا، ونخلطو كلشي مزيان. في مقلة اخرى نديرو الزيت نباتيه، نشحرو فيها القمرون ونزولوه جانبا. في نفس المقله نديرو شوية ديال الزيت، الثومه اللي بقات، الخل، صلصه ديال المحار، العسل، صلصه الصوجه، ونخلطو شوية حتى يبانوا لينا غلاو، ونرجعوا القمرون باش يتعسل ونخلطو. البصيل ديال التقديم كنحطو الروز فوق منه القمرون ونزينو بال ciboulette ونرشو بشوية ديال الزنجلان ابيض. كتجي رائعة ومليئة بالنكهات. بالصحة والراحة. قبل ما ندوزو لسؤال الحلقة نذكركم بملخص المقادير. باش تحاولي تربحي الهدية ديال هذا الاسبوع ضروري تجاوبي على السؤال ديال الحلقة. شحال ديال الثومه استعملنا في الوصفة؟ زوج ديال الحبات ولا 3 ديال الحبات؟ كنشكركم على المشاهدة. ما تنسوش تزوروا موقع قناتنا tophadga.ma. تابعونا على الفيسبوك، انستغرام، تيك توك ويوتيوب. اكون يعاون ربي.